إيوا بنيتي تستنتج. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم على شخص ذنب. وتستنتج بنيتي تظليت أشكون كل الإسلام تظل تظل الظهر تظل الصبح د الفجر د الظهر د المغرب د العشاء كلها تسنى القرآن. تسنى القرآن تسنى ما تتزلى تسنى تتزلى تسنى حتى القرآن. إيوا بسم الله بنيتي غير بعدا الحمد لله غير الحمد لله قال الفاتحة لازم القرآن. أوكي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم